كل البلدان يا اخي اسمع، كل انتم قتلتوا بعضاكم، ماشي كيف كيف. قتلتوا بعضاكم، ماشي كيف كيف. هذا الا انتم. لا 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 اخي، سامحني، اليمنيين قتلوا بعضاهم، احنا ما قتلناش بعضنا. احنا لا، الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء يا اخي، الله يرحم الشهداء. دقيقه، ما تقاطعنيش يا اخي، ما تقاطعنيش يا اخي، خليني نرد عليه باش ما تشتتليش الفكره. نرد عليه هذا، نرد عليه. انت تقول تبوني وتبوني وفرنسا وجات على فرنسا. يا اخي، الملك المغربي عنده جنسية فرنسية والان راهو في فرنسا، مقيم في فرنسا. يجي زيارة للمغرب، زيارة رسميه، يجي بالطبل. يا اخي، كيفاش انت هذه على ما تهدرهاش؟ انت هنا راك تبين باللي راك منحاز للمغرب. انت الجهة الرسمية في المغرب اللي تقول لك اهدر على الجزائر. هذه راهي واضحه، هذه راهي واضحه. تبسم تبسم، عجباتك هذه، على بالي. هذه راهي واضحه، تقول الجهة الرسمية تقول لك اتكلم على الجزائر. طاحت عليك من السما انت المغرب باش تدافع عليها. حتى الاخت المغربية كي جات لهنايا قالت لك احنا فرحانين لانك جيت تتكلم على المغرب، لان المغرب بالك ما عندهاش، ما كاش اللي يدافع عليها باش تجي انت تدافع عليها. يا اخي اتق الله، هذه كلمة شهداء وتبو ما تزيدش تجبدها، والله حتى غدوه تروح عند ربي وتقابل الشهداء. هذه انا هذه الحاجة اللي استفزتني على جال الشهداء طلعت، sinon ما نطلعش معك. على بالي راك منحاز للمغرب انت، راهي باينه، راهي باينة كالشمس. اما الشهداء يا اخي، غدوه تروح عند ربي. اتق الله. على ما تهدروش على كي يرفعوا العلم الفلسطيني والاسرائيل طلبت من المغرب الاعتذار، على ما تهدروهاش هذه؟ لان المغرب منبطح منبطح، وانتم ما تفقوا للمنبطح. الجزائر لم ترضخ. حنا نرفدوا علم فلسطين، نرفدوا علم الجزائر، ما كاش اللي يفرض علينا، كاش اللي يفرض علينا. حنايا لسنا منبطحين. هذه على ما تهدروهاش؟ لانك منحاز للمغرب، تشوف غير الحاجة المليحه في المغرب. يا اخي اتق الله، يا اسعد اتق الله. والله يطلعوا معك هنايا يسبوا الجزائر وانت تعطي لهم المساحه. علاش كي يطلع الجزائري يسبك ما يعجبكش الحال، وكي يطلع المغربي يسب تعطي له كاع المساحه؟ علاه؟ حتى المغربي كي يسب قول له يا اخي اتق الله. مقبله طلع معك واحد يسب في بومدين المقبور وكذا. حنا تانيك الحسن الثاني كانوا نقولوا عليه المقبور، بصح لا، حتى الحسن الثاني دار في شعبه، قتل شعبه ودار اللي ما يندارش، بصح بينه وبين مولاه، دوكا راهو عند ربي، بينه وبين مولاه، نقول الله يرحمه وبينه وبين مولاه. اتقوا الله، غدوه كاع نتلاقاو عند ربي. باش تستهزاو بالشهداء وتستهزاو بالشعب الجزائري؟ الشعب الجزائري لم يرضخ، والله لم يرضخ. يا اسعد كي تجي ترقد، كي تحط راسك على المخدة، فكر شويه، فكر لو راك دير، راك تطلق في السموم وتكذب، ترمي في الباطل على الشعب الجزائري والدولة الجزائرية، راك ترمي في الباطل. كان تجي تهدر كلمة الحق، ربي بينك بين مولاك. اراكم ترموا في الباطل على الشعب الجزائري. اما يطلع واحد يسبك ولا زوج يسبك، هذوك ماشي الجزائر، هذاك يمثل نفسه. ما تقولش تبونيين والجزائريين. انا لو كان نطلع نسبك دوكا، انا نمثل راسي، نمثل نفسي. انا اقول هذا طارق سبني وفيه عليه. ما تقولش تبوني الجزائريين، ما تجمعش، رانا 47 مليون. يا اخي اتق الله، اتق الله. هذا واش نقول لك يا اخي، والسلام عليكم، السلام عليكم. كي تحط راسك على المخدة فكر، فكر في الهضرة برك اللي هضرتها لك. شكرا لك، مشكور. هذا ما كان خويا، والسلام عليكم، وان شاء الله ما نكونوش تقال عليكم. لا لا، ما السلام عليكم. السلام عليكم.